السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في هذا اليوم جورنال فير جاب عنوان ارتياح في صفوف مكونات الرجاء بعد التوصل بنتائج الاختبارات. وتوصل مساء أمس الثلاثاء فريق الرجاء الرياضي بنتائج التحاليل المخبرية الخاصة بالكشف اللي قاموا به صباح أمس، إتجات كلها سلبية قبل ساعات من مواجهة اتحاد طنجة مرسم الجولة 26 من البطولة الاحترافية. خبر اللي بعث نوع من الارتياح في صفوف الفريق الأخضر بعد ما كانوا اللاعبين عاشوا حالة من الخوف الأسبوع الماضي جراء إصابة اللاعب الرجاوي عبد الإله مذكور. الخبر اللي أفرح كذلك الجماهير الرجاوية اللي اشتاقت أنها تشوف الفريق الأخضر كيجري المباريات ديالو بعد غياب دام حوالي أسبوعين بحكم تأجيل 3 مباريات كان ضد سريع واتزم الدفاع الحسيني الجديدي والديربي البيضاوي ضد الغريم التقليدي. خوان بيدرو بن علي سنواجه فريق يقدم كرة قدم ممتعة. وصرح خوان بيدرو بن علي مدرب فريق اتحاد طنجة لأحد المنابر الإعلامية وقال اللاعبين متعطشين بزاف لعب المباريات وكيتسناو بفارغ الصبر أول لقاء لهم بعد استئناف النشاط الكروي بالمغرب. أمامنا 10 مباريات كتمثل بالنسبة ليا مباريات فاصلة ما كنملكوش فيها خيارات غير الفوز، وغنحاولوا كسب هذا التحدي والرهان الصعب ولا شيء مستحيل بالنسبة للاعبي اتحاد طنجة. وضاف المدرب الإسباني مباراة الرجاء الرياضي قوية وصعبة كونها غتجمعنا بمتصدر ترتيب البطولة الوطنية والفريق اللي كيقدم كرة ممتعة حاليا سواء داخل أو خارج الميدان، لكن حنا جاهزين لأول رهان من أجل الانعتاق قبل المراتب الأخيرة وكنتسناو بفارغ الصبر هذه المواجهة. هذه غيابات لقاء الرجاء الرياضي واتحاد طنجة. وتصابوا لاعبين بارزين من فريق الرجاء الرياضي في الحصه التدريبيه ديال الامس اللي كتسبق مباراته امام اتحاد طنجة برسم الجوله 26 بالبطوله الوطنيه والمقرره مساء اليوم الاربعاء. وحسب مصدر خاص فتعرض كل من عمر بوطيب وعبد الاله الحافظي للاصابه في اخر حصه تدريبيه امس الثلاثاء، واللي على ضوءها قرر الطاقم التقني بالتنسيق مع نظيره الطبي عدم اشراك الحافظي وبوطيب في المباراه بعد شعورهم ببعض الالام تفاديا لتفاقم اصابتهم المحتمله. في المقابل كتشهد صفوف فريق اتحاد طنجة غياب جوج لاعبين خلال المواجهه المذكوره، وكيتعلق الامر بكل من كمال الحاج بفعل الاصابه فيما كيغيب اللاعب سفيان المدن بسبب عقوبه الايقاف عقب تلقي البطاقه الحمراء خلال المباراه اللي جمعت الفريق الشمالي بمضيف مولوديه وجده مرسم الدور 20 من البطوله الوطنيه واللي انتهت بفوز الفريق الوجدي بهدف دون مقابل. ويوقع فريق اتحاد طنجة على اول ظهور ليه في البطوله الوطنيه اليوم خلال المواجهه اللي كيطمح فيها لتفادي الهزيمه، بينما الرجاء كيمني النفس لحسم المباراه لصالحه لتاكيد صدارته في البطوله، خاصه وانه كيسال تحقيق اللقب رقم 12 ان شاء الله اللي بات مطلب الجماهير الرجاويه. جمال السلامي يعتمد على ورقتين جديدتين لهزم اتحاد طنجة، وكتسير الاداره التقنيه لفريق الرجاء الرياضي في اتجاه الاعتماد على خدمات الثنائي الكونغولي فابريس نغومو بين مالونغونغيتا خلال المباراه اللي غيستقبل خلالها فريق الرجاء الرياضي اليوم نظيره اتحاد طنجة مع الساعه 8 ليلا على ارضيه المركب الرياضي محمد الخامس. اللقاء اليوم يقدر يعرف اول ظهور الثنائي الكونغولي بحيث كان الفريق الاخضر فقد خدمات اللاعبين المذكورين خلال المباريات اللي جراها بعد استئناف الدوري الاحترافي بحكم التحاقهم بتدريب النادي الاخضر بشكل متاخر بعد توقف الرحلات الجويه بسبب الازمه الصحيه الاخيره. واستحسن الطاقم التقني لفريق الرجاء الرياضي بقياده جمال السلامي مستوى اللياقه البدنيه العاليه اللي اظهرت الثنائي الكونغولي بعد التحاقه بالفريق الاخضر بعد ما قضى اكثر من 4 اشهر بالكونغو الديمقراطيه. وكان الفريق الاخضر خضع نغومو مالونغو لمجموعه من الفحوصات الطبيه قبل انضمامهم لتدريبات الفريق، كما خضعوا لاختبارات بدنيه من اجل الاطلاع على مستوى لياقتهم قبل الحاقهم بالمجموعه الرجاويه. الدفاع الحسيني الجديدي يسحب ملف مباراة الرجاء من الفيفا لهذا السبب، ورجعت قضية مباراة الدفاع الحسيني الجديدي والرجاء الرياضي لما كيشبه نقطة الصفر بعد ما سحب مكتب الفريق الدكاني ملفه من أروقة محكمة التحكيم الرياضي الطاس اللي كانت كتستعد الإعلان على موعد المرافعة قبل الإعلان على القرار النهائي في الموضوع. وأكدت مصادر جد مطلعة على أن فريق الدفاع الحسيني الجديدي هو اللي عمد القيام بهذه الخطوة عن طريق المحامي اللي كيتابع هذه القضية. وأكدت بعض المصادر أن الهدف من سحب الملف هو طي صفحة مباراة الرجاء الرياضي نهائيا. قرر التراجع على رفع دعوى بخصوص مباراة الرجاء وهو يقين مكتب الفريق الدكالي بأن نادي الرجاء الرياضي القانون في صفه، وفي حالة ما مشاو بعيد في هذا الملف فالخاسر الوحيد في القضية هو فريق الدفاع الحسيني الجديدي اللي غيتم الحكم عليه بتأدية أتعاب الدعوى المحامي بالإضافة لخسارات القضية. السلطات المصريه توافق على اجراء مباريات العصبه بحضور الجمهور. وذكرت تقارير صحفيه مصريه ان وزاره الشباب والرياضه بمصر ابدت انفتاحها على مقترح اقامه مباريات اياب الدور نصف النهائي لدوري ابطال افريقيا بحضور الجمهور، وذلك في جواب لها على مقترح لجنه المسابقات بالكاف واللي كشفت على رغبتها في حضور عدد محترم من الجمهور عوض اقامه المباريات بمدرجات فارغه.
واكدت وزاره الشباب والرياضه انها غتحاول تنسق مع لجان الكاف قصد ايجاد خطه محكمه لعمليه دخول وخروج الجماهير الملعب، بالاضافه لكيفيه اعتماد مبدا التباعد الجسدي بالجماهير تفاديا انتشار الاصابات بين الجمهور. ومن جهه اخرى مناقشات الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم مقترح السماح بحضور الجمهور، كونها كتشوف ان الامر مستبعد للغايه وكيصعب الحصول على الموافقه من طرف السلطات الامنيه والصحيه بالمغرب، علما ان مباريات الذهاب غتجرى بعد اقل من شهر وتحديدا يومي 25 و 26 شتنبر. هذا وفي حاله ما تم السماح بحضور الجماهير في لقاء الاياب دون الذهاب غيتعتبر خرق المبدا تكافؤ الفرص، الامر اللي ما غيكونش في صالح فريق الرجاء الرياضي الا لعب المباراه بمركب رياضي محمد الخامس من دون ما يستافد من حضور الجمهور، واللي كلنا كنعرفوا الضغط اللي كيدير على الخصوم وكيساهم بشكل كبير في تحقيق الفريق للفوز. يهم الرجاء، الكاف يحدد اخر موعد لتسجيل الانديه المشاركه في البطولات الافريقيه، وكشف الاتحاد الافريقي لكره القدم الكاف امس الثلاثاء على اخر موعد لتسجيل الانديه المشاركه في بطولات الانديه التابعه للكاف في الموسم الجديد. ووضح الاتحاد الافريقي الكاف ان بدايه تسجيل الانديه المشاركه في دوري ابطال افريقيا والكونفدراليه للموسم الكروي المقبل بدا رسميا امس الثلاثاء، وغيكون اليوم الاخير من هذه العمليه هو 20 اكتوبر المقبل. وطلب الاتحاد الافريقي من الجامعه الملكيه ضروره تسجيل الفرق المشاركه في دوري ابطال افريقيا وكاس الكونفدراليه حسب المواعيد المعلنه. كنتمناو ان شاء الله احراز الرجاء الرياضي اللقب البطوله الوطنيه لضمان مقعد في النسخه المقبله لدوري ابطال افريقيا، واللي مرتقب انها تبدا في شهر نوفمبر المقبل، اي بعد شهر واحد فقط من اسدال الستار على النسخه الحاليه، واللي كنتمناو ان شاء الله تكون رجويه كذلك للعب المونديال الانديه. جدير بالذكر ان الكاف قرر ان النسخه المقبله من عصبه الابطال غتشهد استمرار العمل ب5 تغييرات في المباراه الوحيده كما كيتم العمل به في جميع المباريات حاليا. قرار كارتيرون يحسم في خروج احداد من الفريق المصري. وفي التفاصيل اكدت عده وسائل اعلام مصريه ان لائحه لاعبي الزمالك الاجانب الموسم المقبل تقفلات ب5 لاعبين اختارهم باتريس كارتيرون في المخطط ديالو مستقبلا. اللائحه كتعرف غياب اسم اللاعب حميد احداد المعار لفريق الرجاء الرياضي، مما كيعني ان المدرب الفرنسي ما اقتنعش بمستوى اللاعب المذكور بالرغم من تقديمه المردود جيد رفقه الفريق الاخضر هذا الموسم. تراجع الرئيس المصري مرتضى منصور على الخرجات المتتاليه بفيديوهات واللي الهدف منها كان هو زعزعه استقرار المنافس ديالو في عصبه الابطال الافريقيه، بالاضافه لعدم رفع شكوى للفيفا بخصوص اعاده احداد رجعته المنابر الاعلاميه المصريه لتاكيد كارتيرون لمرتضى منصور ان اللاعب احداد ما كيدخلش في التركيبه البشريه اللي غيعتمد عليها في الموسم المقبل، واعطاه الضوء الاخضر اما لاعارته مجددا او بيع العقد ديالو بشكل نهائي لاحد الفرق الراغبه في ضمه في الميركاتو الصيفي المقبل. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فاب، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجويه جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.